السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد اليوم فقرة جورنال فير بخبر عنوانه الرجاء يحتج بشدة على مديرية التحكيم. واحتج المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي بشدة على مديرية التحكيم التابعة للجمعية الملكية المغربية لكرة القدم على خلفية الأخطاء اللي ترتكبت في حقه خلال المباريات الأخيرة أمام الدفاع الحسني الجديدي والمغرب التطواني، واللي كانت السبب في حرمانه من الخروج منه منتصر. واكد سعيد وهبي الناطق الرسمي لفريق الرجاء الرياضي أن فريقه احتج بصفة رسمية على الجهاز المذكور بسبب الاخطاء اللي ارتكبها الحكم سمير الكزاز في مواجهه الدفاع الحسني الجديدي برسم مؤجل دوره السعود من البطوله الوطنيه الاحترافيه. يتحرم من وصول الخضر من ضربه جزاء واضحه كان بامكانها انها تقلب نتيجه المباراه. وقال وهبي في اتصال هاتفي ان فريقه كيحتج بشده على الجهاز المذكور بفعل الاخطاء اللي ارتكبها ايضا الحكم الذكي رداد خلال المباراه اللي جمعت الرجاء بمضيفه المغرب التطواني ضمن مؤجل الدوره 19 من البطوله الوطنيه الاحترافيه، اذ ما قدمش حكم اللقاء على اشهار البطاقه الحمراء في وجه توفيق الصافي لاعب فريق المغرب التطواني اللي كانت تدخلاته قويه في حق لاعبي الفريق الاخضر وكاد يتسبب لهم في اصابات بالغه. وتابع الناطق الرسمي لفريق الرجاء ان فريقه ما غيدخر التجاوز في الدفاع على مصالحه وغيدافع عليه بكل حزم باش ما تكررش الاخطاء التحكيميه خلال المباريات المقبله، فضلا على انه كيسعى من خلال احتجاجه على اللجنه الجامعيه من اجل ضمان مبدا تكافؤ الفرص بين الانديه. اخر حصه تدريبيه للرجاء قبل مواجهه اولمبيك اسفي. واجرى فريق الرجاء الرياضي اليوم الجمعه اخر حصه تدريبيه ليه استعدادا لمواجهه فريق اولمبيك اسفي برسم مؤجل الدوره 20 من منافسات البطوله الوطنيه الاحترافيه. الحصه عرفت وضع اخر اللمسات من طرف جمال السلامي على الخطه اللي غينهجها الفريق في مباراه الغد، بالاضافه لاصلاح بعض الاخطاء اللي ارتكبوا اللاعبين في اللقاء الماضي ضد المغرب التطواني. وكيف سبق وشرنا بالامس كان خاض الفريق الاخضر حصه تدريبيه ازاله العياء مباشره بعد ما وصلوا للدار البيضاء قادمين من تطوان، اذ كيلح جمال السلامي على برمجه حصه تدريبيه يوميه للاعبين من دون منح ايام الراحه بهدف الرفع من سوق اللياقه البدنيه في ظل لعب الفريق الاخضر المباراه كل 3 ايام. جدير بالذكر ان اللقاء الذهاب اللي جمع الرجاء الرياضي باولمبيك اسفي كان انتهى بالتعادل بصفر لمثله مع حرمان الفريق الاخضر من ضربه جزاء واضحه كانت غتعطي 3 نقاط غاليه للرجاء وكتوزن الذهاب في سبوره الترتيب. جمال السلامي تركيزنا منصب على لقب الدوري الاحترافي. واكد جمال السلامي مدرب فريق الرجاء الرياضي ان تركيز فريقه منصب في الوقت الراهن على الظفر بلقب البطوله الوطنيه الاحترافيه. وقال جمال السلامي في تصريح تلفزي ان الفريق الاخضر كيحط نصب اعينه الفوز بلقب الدوري الاحترافي، وشار ان المنافسه على الواجهه الافريقيه مازال بعيده بحيث غيواجهوا النصر الخضر نادي الزمالك المصري في دور نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. ونفس الامر كينطبق على الرجاء بمشاركته في البطوله العربيه للانديه البطاله اللي غيواجه من خلالها نادي الاسماعيلي المصري الحساب اياب نصف النهائي. وتابع مدرب الرجاء ان في لقاء المغرب التطواني ما حالفهمش الحظ بالنظر لارضيه ملعب ثانيه الرمل اللي ما ساعدتش عناصر فريقه في اظهار امكانياتهم امام مضيفهم المغرب التطواني، الامر اللي فرض عليهم الاكتفاء بالتعادل. وختم الحوار ديالو بالقول ان الفريق الاخضر داير قدام عينيه الفوز بلقب الدوري الاحترافي هذا الموسم والتركيز كله منصب حول هذا الهدف، واللي كيساعد الفريق عليه هو ان جميع المباريات اللي كيجري الان هي خاصه بالبطوله الوطنيه، اما المنافسات الخارجيه غتكون بعد نهايه الدوري الاحترافي. إصابة البكاري لا تدعو للقلق واللاعب جاهز لمباراة أولمبيك أسفي. وأكدت مصادر خاصة أن إصابة يوسف البكاري مهاجم فريق الرجاء الرياضي ما كتدعوش للقلق وما كتهددش مشاركته في المباراة المقبلة للرجاء أمام أولمبيك أسفي الحساب مؤجل جولة 20 من البطولة الوطنية. وكان البكاري غادر أرضية الملعب قبل نهاية الشوط الأول من مواجهة فريقه أمام المغرب التطواني بعد تعرضه للإصابة بعد اصطدام ثلاثي بينه وبين الحارس أنس الزنيتي ولاعب المغرب التطواني ما دفع جمال السلامي لاستبداله بأيوب ناناح. جدير بالذكر ان اللاعب الاملي يوسف البكاري كيثير الكثير من الجدل بين جماهير الرجاء الرياضي بعد المستوى اللي ظهر به من نهار دخل فيه مع الفريق الاول، بحيث في جميع المباريات اللي لعبهم كان المردود ديالو جد ضعيف، لكن الظروف الحاليه فرضت تواجده بالفريق ولعبه كرسمي بعض المباريات بالنظر لتواصل غياب مالونغو واصابه حميد احداد. مالونغو ونغوما يشكلان منتخبا لمواجهه فيتا كلوب الكونغولي. واتفق بين مالونغو وفابريس نغوما لاعبي فريق الرجاء الرياضي مع بعض اللاعبين الدوليين الكونغوليين العريقين ببلدهم على تشكيل فريق لاجراء مباريات وديه ضد فريق فيتا كلوب الكونغولي. وجراو بين مالونغو وفابريس نغوما بعض المباريات الوديه ضد فيتا كلوب الكونغولي لرغبتهم في الرفع من مستوى لياقتهم البدنيه وجاهزيتهم كذلك باش تمكنوا من تعزيز صفوف فريق الرجاء الرياضي والمشاركه في المباريات مباشره بعد فتح الحدود والعوده للفريق الاخضر. وكيواصل مالونغو ونغوما خوض تدريبهم بشكل مكثف لرغبتهم في استعاده مكانتهم في التشكيله الرجاويه، بحيث كيشرف المدرب جمال السلامي على تدريب اللاعبين عبر تقنيه الفيديو زوم.
وذلك للحفاظ على لياقتهم البدنيه وامكانياتهم التقنيه باش يسهل عليهم الانخراط في المجموعه الرجويه فور عودتهم للمغرب. ومن المقرر باش يستعد فريق الرجاء الرياضي بشكل حتمي خدمات الثنائي الكونغولي في منتصف شهر غشت الحالي، اذا غتعمد دوله الكونغو الديمقراطيه لفتح الحدود واستئناف الرحلات الجويه في 15 من الشهر الحالي. وكانوا مسؤولي الرجاء اكدوا في وقت سابق انهم حجزوا اللاعبين في اكثر من رحله جويه من اجل ضمان عودتهم سريعه للفريق، الا ان مجموعه من العراقيل منعت العوده ديال الثنائي الكونغولي لحد الان. يهم الرجاء اجتماع حاسم بخصوص مصير البطوله العربيه، ويعقد المكتب التنفيذي للاتحاد العربي لكره القدم اجتماع نهايه الاسبوع الجاري للحسم في مصير كاس محمد السادس للانديه العربيه البطاله. اثبات مقترح الغاء البطوله العربيه وارد على الطاوله لاول مره، واكدت مصادر صحفيه عربيه ان الاتحاد العربي تاثر ماليا بسبب الازمه الصحيه، وان خيار الغاء البطوله العربيه بات مطروح بقوه. بالمقابل وفي حاله الخروج بقرار الغاء البطوله غيتم تعويض الانديه اللي تاهلت النصف النهائي، وهي الاسماعيلي المصري، الاتحاد والشباب السعوديين، بالاضافه لفريق الرجاء الرياضي. واصل الاتحاد العربي في اجتماعات سابقه على ضروره اتمام المسابقه، غير ان الازمه الماليه اللي ضربت الاتحاد بسبب تقلص السيوله الماليه غيرت الرؤى وباتت امكانيه الغاء المسابقه جد وارده. وسبق الاتحاد العربي واقترح اتمام البطوله في شهر يوليوز الماضي بالرباط، لكن الظروف الصحيه بالمغرب حالت دون ذلك، وعجز الاتحاد على ايجاد تاريخ بديل لاستئناف البطوله العربيه رغم اتمام التباري محليا في المغرب. وغيكون الرجاء الخاسر الاكبر الا تم الغاء البطوله رسميا، اذ كان كيمني النفس في تتويج عربي ثاني اللي المبلغ الكبير اللي غيفوز به صاحب اللقب والبالغ 6 ملايير سنتيم، والكفيل بانهاء جزء مهم من ازمه الفريق الاخضر. جدير بالذكر ان فريق الرجاء خسر في ذهاب نصف النهايه بملعب الاسماعيلي بهدف ل0، وكان كينتظر مباراه الاياب بفارغ الصبر لتعويضها قبل ما يتم توقيف النشاط الكروي في العالم ككل. بلاغ من المحتضن الجديد لفريق الرجاء الرياضي، وبعد ما توصلت شركه اولا انرجي الاتفاق مع اداره جواد الزيات باش تصبح محتضن رسمي للفريق الاخضر، خرجت الشركه المذكوره ببلاغ في هذا الخصوص نوهت فيه بالفريق ودرجت فيه كلمات رائعه بخصوص فريقنا الغالي. نقراو لكم مقتطف من البلاغ المذكور. سيظهر شعار اولا انرجي في مقدمه اطقم التدريب وقبصان الفريق الاخضر في مباريات النادي بدوري المحترفين وكاس العرش، بالاضافه لحضور قوي للهويه البصريه للشركه في الملعب خلال المباريات التي يكون فيها الفريق مستقبلا، وحقوق تسويقيه اخرى. نادي الرجاء الرياضي اكبر نادي لكره القدم في المغرب والمعروف باسلوبه في اللعب، هو ثالث افضل الانديه الافريقيه في القرن العشرين بعد ناديي الاهلي والزمالك، وخامس اكثر الانديه تتويجا في افريقيا ب8 القاب في المسابقات الرسميه، بالاضافه لكونه اول فريق عربي يصل لنهائي كاس العالم للانديه. ثبات فريق الرجاء الرياضي والروح الرياضيه التي يتمتع بها زياده على وفاء مشجعيه تعد ابرز العوامل التي لعبت دورا حاسما في قرار الشراكه. نمر معكم فقره ميركاتو ونشوف شنو تقال على الميركاتو الرجاوي في مختلف المنابر الاعلاميه. فشل صفقة مروان سعدان مع الرجاء الرياضي. وفي تفاصيل الخبر توصل مروان سعدان الدولي المغربي الاتفاق مع فريق الفتح السعودي اللي كيلعب ليه الموسم الحالي، كيقضي بتجديد عقده الموسم الجديد، وهكا ما غيرجعش مروان سعدان للدوري الاحترافي بنهايه الموسم، اذ كان فريق الرجاء الرياضي كيرغب في ضمه لصفوفه في الميركاتو الصيفي المقبل، وبغى يستغل العلاقه اللي كتجمعو بجمال السلامي مدرب الفريق الاخضر، بحيث كان الدولي المغربي جاور جمال السلامي في فريق الفتح الرباطي قبل ما ينتقل لاعب في الدوري التركي ثم السعودي، وكان قريب من مغادره الفريق في نهايه الموسم، وصرح بلي توصل بعروض وطنيه من بين عرض فريق الرجاء الرياضي قبل ما يتوصل اتفاق نهائي مع مسؤولي الفتح السعودي لتجديد العقد ديالو الموسم الجديد، وتفشل صفقه انضمامه للفريق الاخضر هذا الموسم. هذا موعد التحاق نجم الرجاء الجديد بالفريق، ومن المتوقع باش يلتحق اللاعب الجديد فريق الرجاء الرياضي وائل نوح السعداوي بشكل رسمي بالفريق الاخضر شهر شتنبر المقبل، بعد ما يكون انهى التزامه مع فريقه الحالي مولودية وجده. وكان فريق الرجاء فاجأ الكل بالاعلان على ارتباطه باللاعب السعداوي اللي كان متابع من بعض الانديه الوطنيه الكبيره، بعد ما تالق ذات اللاعب في مباراه الغريم التقليدي على مؤجل الدوره 19 من البطوله الاحترافيه، وكان هو مسجل هدف التقدم في الدقيقه 43 لفريق المولوديه، واللي فرض التعادل على الفريق الاحمر بهدف لمثله. وكيملك السعداوي في رصيده التهديفي 6 ديال الاهداف، ابتعد على صاحب صدارات هدافي البطوله ب4 الاهداف فقط، لاعب اللي ما كلفش خزينه النادي الاخضر بزاف بحكم ان اداره جواد الزيات ما اضطرتش لمفاوضات الفريق ديالو، ومنتظر باش يشكل اضافه قويه في خط هجوم الرجاء الرياضي الموسم المقبل ان شاء الله. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.